That's beautiful. Oh man, I gotta get a photo with this. Keep your hands in the air. من البداية التيمة بتاعت الديكاف ميوزك تحديدا هي كل المزيكا الجديدة بشكل ما فيها أبعاد تجريبية أو حديثة أو مختلفة عن الأشكال المتعارف بيها، ما بتنتميش لأي صناعة متعارف عليها، ولكن في نفس الوقت هي حجمها كبير ومؤثر، ويكون في نفس الوقت يكون في شبه عامل مشترك وبين الطريقة اللي بيشتغل بيها الموسيقيين دول في أماكن تانية والموسيقيين اللي بيشتغلوا في مصر، ويكون في علاقة قوية بينهم قد تكون نشأت أو هتنشأ بعدها. فده بوجه عام الفكر بتاع ديكاف: contemporary, modern, accessible, massive, developed بشكل ما من غير أي structure. خلينا بس نكون واضحين في مسألة experimental أو تجريبي دي. يعني احنا لو احنا هنتكلم عن الويسترن تيرم فهنتكلم على الاكسبيرمنتال ميوزك اللي هي ليها اشكال واضحه جدا ولازم تبقى موسيقى متطوره بشكل ما. بس لو احنا جينا في العالم العربي كلمه تجريب في المزيكا دي اخذت اشكال كبيره جدا وواسعه جدا. بالنسبه لنا هنا واضح للعيان ان كل انواع المزيكا بقى فيها تجريب. التجريب ده بيوصل لحجم كبير من الجمهور او حجم اقل، ده مسألة يعني ما نقدرش نتحكم فيها، لكن التجريب موجود في المهرجانات، التجريب موجود في الهيب هوب، التجريب موجود في الدي جي ميوزك، التجريب موجود في فرق الروك او النيو روك او البوست روك. فمفهوم تجريبي او اكسبيرمنتال بالنسبة لنا مختلف تماما. احنا ما عندناش اي تحفظ لو انت المزيكا بتاعتك قد ايه بتنتمي لعدد كبير او ليها قاعدة عريضة، مش معنى كده ان هي مش تجريبية او مش حديثة. اهتمامنا الاساسي التجريب وطرح فكر جديد في النوع اللي انت بتشتغل فيه. تقريبا كل سنة في ديكاف كان دايما في جزء كبير من السوق المحلي والمجال السين المحلي بتاع المزيكا بوجه عام. طبعا المهرجانات شيء وطارح نفسه وحجمه موجود وكل شيء. ككل سنة كنا من لازم نقدم حاجة من الموجود في الحديث، الحاجة اللي ظهرت فريش في السين من المهرجانات او من اي نوع تاني. يعني السنوات اللي فاتت كان في علي طالباب وقبليها كان في ناس كتيرة، فكل مرة بفتكر ان هي اخر سنة هنحط فيها مهرجان والمهرجان هيتطور بشكل مختلف. لكن بالعكس هو لسه دايما موجود في المنطقة اللي هي الحرة جدا، يعني هي ولا هي اكسبيرمنتال ولا هي كل حاجة تقدر تقول عليها كل حاجة.
صرخت وقالت اخواتي فين؟ طلعوا بثلاثة سقوا الغداتة دخلوا عليا اسماعيل فعلا اعتقد ان هو من احد اللي هو بيقدمه من احد الامثله القويه اللي هي بتسبورت الكونسبت بتاع دي كاف ميوزك. الديفلوبمنت بتاع الميوزك سين والميوزيشنز اللي بيشتغلوا في اللي احنا فعلا مهتمين باعمالهم او اعمالهم فعلا مثيره، يعني تقدر تقول فيها جوده معينه. فاسماعيل جاي من سين معين وانتقل لسين مختلف تماما، بيقدم هو كان اكتر في الميوزك سين والالكترو بوب ميوزك سين، فجأة تحول لل very experimental very minimal conceptual كده، فكر مختلف تماما عن اللي هو جاي فيه، ولكن بنفس المعايير، يعني معرفة بيه ومعرفة بأعماله عنده نفس المعايير. فأعتقد ان هو هيقدم حاجة تقدر يعني تتوافق جدا مع اللي بيعملوا بويكوت، خلينا نقول. يعني ده انا مهتم بالتطور ده وكان لازم نقدمه في دي كاف. شوف زفت والعقل الباطن مش فاضل، مستهلك صافن تنميل نفط لكل واطن. قميصه بنطال زي الشعر من العجين، السيارات هجين الطيارات مدينة مليونات وليمة تبلورات نظيمة حضارات غشيمة. وين أراضيك؟ سبع طرائق احترام فائق للصاعق، تحجج بالعائق احتجاج غير لائق، صح ناقد عبادة نجم متساقط، حرية السجن متناقض تعبئة نقص الفاقد. عندنا فكرة واضحة وصريحة وبنحاول نقدمها على مدار سنة سنتين ثلاثة لغاية لما تتحقق ونبتدي نشوف ان السين بتاع مصر او السين بتاع القاهرة ابتدى هو كمان ياخد اشكال اخرى، فاحنا هنأثر وهنتأثر بيه. فما عندناش ضرورة قصوى ان احنا لازم كل مرة نغير الفانيو او لازم كل مرة نغير الكونسبت بتاعه. احنا عندنا كونسبت ولسه شايفين ان هو مرن كفاية ان احنا نقدر نقدم اكتر فيه. بوك يمين كوع شمال ركبة هنا كعب هناك، انت ساعة تجمع لي بعد كعب بعد تراك قاعدة تراب. لفت الفكرة لما امسكها انا بحسبها بمسافة السكة، بفلتها بفردها على الحد البنش خالص، ننجا في الاملا بالمية على الانتصار. ضارب انا الضارب وش مش في داري، نش الكش غش وش غش يحس بجاري تحت البحر. انا الصخر ثابت بشوف كلهم هيقعوا لوحدهم، مش لازم ازق، لا مش بنق فوق، لا مش بنق فوق. شخص غير بالقعدة اللي بعد الشخص غير بالنوم، نمت مساعد على خدمة القعدة بلعنا المعنى ابتدي بالسلو، فيلم بالصوص سيب بالصوص سيك بالصوص، نمت ضاع نسر ضاع في التبين، خليت الواد صعب السيرات.